السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ هنعمل مع بعض النهارده الفراخ المقرمشه كنتاكي يعني. زي ما انتوا شايفين الفراخ جميله قوي، واخده لون جميل، واحنا كمان لا سلقناها ولا عملناها على البخار. شايفين شكلها يفتح النفس ازاي. يلا نبدأ نقول مع بعض المقادير. معانا فرخه مقطعينها على 8، وهي الوقت ما في محلول النقع. محلول النقع ده عبارة عن ايه؟ نص كوباية سكر، ونص كوباية ملح، ونص كوباية خل. جبنا الفراخ وفتحناها، عملنا فيها فتحات زي ما انتوا شايفين كده بالسكينة، وقطعنا ليمونة شرايح، وسبناها في المحلول ده ليلة كاملة. ليلة كاملة لحد ما شايفين نزلت كل الدم اللي فيها، كل الزفرة اللي فيها، كل حاجة وحشة احنا مش حابينها ومش عايزينها نزلت خلاص في الفراخ. شايفين احنا مفتحينها بالسكينة خالص عشان المحلول النقع ده يخش جوه الفراخ، ما يخليش فيها اي زفارة ولا اي دم ولا اي حاجة، ويساعد كمان ان الفصوص تطرى وتبقى حلوة. نقول مع بعض المقادير. معانا كوباية مية، وكوباية دقيق، ونص كوباية نشا. معانا البهارات، كل البهارات معلقة صغيرة. معانا توم بودرة، بصل بودرة، بابريكا، شطة، كركم، ملح، فلفل، كزبرة، وواحدة مرقة دجاج. هناخد الفراخ دي دلوقتي ونغسلها تحت الحنفية كويس، ونحطها في مصفى ولحد ما يبقاش فيها مية خالص، ونجيبها ونبدأ نشتغل تاني مع بعض. نعمل التتبيلة ونشوف هنعمل ايه. ادي الفراخ بعد ما غسلناها، شايفينها بيضة ازاي، مفيش فيها دم، مفيش فيها اي حاجة. المحلول مطر الفراخ خالص. معانا بقى للتتبيلة، معانا كوباية مية، وكوباية دقيق، ونص كوباية نشا. احنا قلنا مع بعض المقادير اصلا احنا عارفينها. كده هنعمل مرقة الدجاج، ونحط كل البهارات ونقلبهم كلهم مع بعض. هنبدأ نحط المية. هنقلبها كويس. عايزين الخليط مش تقيل قوي ومش خفيف قوي، عشان لما نحط الفراخ فيه هو الخليط ده يمسك على الفراخ. التتبيلة دي تمسك على الفراخ وتديها الطعم الحلو، والبهارات دي طبعا تخش فيها في الفراخ وفي الفتحات اللي احنا عاملينها وتدينا الطعم الجميل. هي كده انا حسيت ان هي محتاجة شوية مية، هنزود شوية مية تاني نخفها شوية ونقلب. نحط مية شوية بشوية عشان ما تسيبش مننا ونضطر نحط دقيق تاني، والخلطة تكتر مننا. هنبدأ نحط مع بعض بقى الفراخ. هنجرب الأول التتبيلة هتقعد على الفراخ ولا هتقع، يعني هي خفيفة ولا حلوة. زي ما انتوا شايفين تقيلة اهي ماسكة، ده اللي انا عايزاه، ان هي تبقى ماسكة على الفراخ بالشكل ده. هنبدأ بقى نحط الفراخ كلها. هنبدأ نحط كده واحدة واحدة ونخليها ايه تتشبع بالتتبيلة الجميلة دي عشان تاخد الطعم الجميل. ونحاول ان احنا ندخل التتبيلة قدر المستطاع في الفراخ.
كده حطينا كل الفراخ. هنسيب الفراخ بقى ده معاكي، ممكن تسيبها ليلة كاملة، ممكن تسيبها من ساعة ل4 ساعات براحتك اللي انت عايزاه. انا عن نفسي سبتها ساعة واحدة بس. نقول مع بعض بقى الكفر الخارجي. معانا كوبايتين، هنجيب الاول بتاع ده كيس تلاجة، ومعانا كوبايتين دقيق وكوباية نشا، والبهارات اللي حطيناها في الاول هنرجع نحطها تاني، ملح فلفل اسود وكزبرة وملح وتوم بودرة وبصل بودرة ومرق الدجاج وشطة وفلفل اسود وبابريكا. هنحط الدقيق، هنحط النشا، ونحط بقى كل البهارات اللي معانا. الشطة هنا طبعا اختياري، ممكن تشيليها وممكن تقلليها شوية براحتك. هنقلب كده كل البهارات في الدقيق والنشا. هنبدأ بقى نجيب الفراخ. ادي الفراخ بعد ما قعدت ساعة في التلاجة في التتبيلة الجميلة دي. هنبدأ ناخد بقى ايه 2 ب2 عشان نعرف نقلبهم وياخدوا الطبقة الخارجية اللي احنا ايه بنحبها وبنشوفها. كده هنحط 2 ب2 وهنقلب بقى، هننفخ الكيس شوية زي ما انتوا شايفين كده ونقلب. والفراخ ما ينفعش نسيبها بقى، ما ينفعش نحطها في الدقيق كده ونشيلها في الفريزر، مش هتدينا النتيجة اللي احنا عايزينها خالص. لو انت عايزة تشيليها ممكن تشيلها بالتتبيلة دي، لكن لو اتحطت في الدقيق كده بتبقى خلاص بقى عايز تتقلي على طول كده. زي ما انتوا شايفين الشكل اللي هي خدته، شايفين النعكشة اللي على الوش دي اللي هتدينا الشكل اللي احنا بنحبه. كده هنبدأ نحط 2 تاني. وهنعملهم بقى بنفس الطريقة. هعمل معاكم دول بقى واكملهم ونرجع نكمل مع بعض. انتوا شايفين بوريها لكم طبعا، ما نحاولش ان احنا نمسكها ولا ندوس عليها ولا اي حاجة عشان الشكل بتاعها ما يبص. كده زي ما انتوا شايفين خلصنا الفراخ كلها اهي. نروح بقى على البوتاجاز. معانا الحلة دي فيها رتل زيت، رتل، والزيت سخن قوي. هتشوفوا معايا دلوقتي، شايفين الزيت سخن يعني بيغلي. هنبدأ نحط الفراخ، هنحط 3 ب3.
عشان ما ننزلش درجة حرارة الزيت. وفي نفس الوقت احنا اصلا بنعمل في حاجة صغيرة حلة، لان لو احنا حطينا الرتل الزيت ده في صينية فمش هيدينا العمق بتاع الزيت ده، واحنا عايزين الفراخ، لان احنا مش هنغطي الفراخ، الزيت هو اللي هيغطي الفراخ عشان تستوي كلها من جميع النواحي، وتدينا الشكل والشكل والطعم اللي احنا عايزينه، ونتأكد ان هي كمان مستوية، لان احنا ما لا سلقناها ولا عملناها على البخار ولا اي حاجة. كده زي ما انتوا شايفين هنسيبها على درجة 5 دقايق على العالي، بعد ال5 دقايق دول هنوطي النار ربع ساعة. بعد الربع ساعة هنبدأ انها تاني نعلي عليها تاني 5 دقايق تاني. بعد ال5 دقايق هنطلعها. زي ما انتوا شايفين الفراخ كده يعتبر دول قعدوا معانا نص ساعة في الزيت، عشان نتأكد ان الفراخ استوت. وما تخافيش مش هتاخد منك اللون، زي ما انت شايفة اللون طلع عامل ازاي، شايفين معايا. هنطلعها على مصفى، وتحت المصفى حلة. مش هينفع نطلعها على مناديل مطبخ الوقت، عشان مناديل المطبخ هتخليها تبقى طرية، واحنا عايزينها تفضل محافظة على القرمشة بتاعتها. فهنخليها تصفي الزيت الاول في المصفى لحد ما تهدى شوية، بعدين ننقلها تاني في مناديل، على المناديل هنبدأ نحط تاني. هنحط 3 تاني برضو. وهنبدأ تاني برضو نحط على 5 دقايق على العالي، وبعد ال5 دقايق هنحطها ربع ساعة على الواطي، وبعدين 5 دقايق على العالي تاني، وبعدين نبدأ نطلعها تكون خدت اللون الجميل اللي احنا شفناه ده. شايفين شكلها معانا جميلة ازاي. ونبدأ الفراخ نقدمها مع بعض. شايفين الشكل عامل ازاي. طبعا بقى نقدم معاها كاتشب ومايونيز والكولسلو عملناه مع بعض طبعا، والبطاطس والكايزر. شايفين الفراخ من جوه بيضة خالص مستوية، واخدة طعم جميل، يكفي بس ان هي نضيفة وعارفين معمولة ازاي. وشكرا ان انتوا كملتوا